تتابعون خلال هذا العدد الجديد من مجلة مغاربة العالم قناة أطلس تتمة تغطيتنا لفعاليات احتفالات المغاربة ببلجيكا بمرور 50 سنة من الهجرة المغربية بها، هجرة نتاج الاتفاقية الثنائية حول تشغيل اليد العاملة المغربية، من خلال رصد شهادات لأناس من الجيل الأول والثاني والثالث لهذه الهجرة يؤرخون للحدث ويصفون واقعهم المعيش ويستشرفون آفاق غد مشرق بعيدا عن أرض الوطن. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة أطلس. 50 سنة منذ وجود المغاربة في بلجيكا، هذه الهجرة التي بدأت منذ توقيع الاتفاقية بين بلجيكا والمغرب في شهر فبراير من سنة 64 لاستيراد العمال المغاربة للعمل بالأخص في المناجم. من خلال هذه الحلقة نقربكم من واقع وتطورات هذه الهجرة في المجتمع البلجيكي التي تستأثر باهتمام الجميع. نتابع. بمناسبة عيد ميلادها العشرين ستعرض قناة أطلس على القناة الأولى وقناتها الخاصة على القمر الاصطناعي عرب سات بدر 26 برامج عن المغرب والعالم وعدة مفاجآت أخرى بواسطة بحث أوتوماتيكي على جهاز الاستقبال. تجدون حاليا على القناة هذا الإعلان. قوموا بالتقاط صور لهذا الإعلان المخصص لقناة أطلس على شاشتكم وأرسلوها مع رقم هاتفكم عبر البريد الإلكتروني أو صندوق البريد. تتواصلون بعدها بدعوة لحضور سهرة فنية بكل من المغرب، بلجيكا، هولندا وفرنسا. تطلق قناة أطلس مسابقة المواهب الذهبية. إذا كنت مطربا راقصا أو فكاهي سجل نفسك على موقع القناة kanalatlas.com. المسابقة مفتوحة في وجه المواهب المغربية الشابة بكل أنحاء العالم، أوروبا، أمريكا، المغرب وباقي دول العالم. الفائزون سيتم التعريف بهم وتقديمهم للعالم. بالمغرب مواهب، وقناة أطلس تكتشفهم وتخرجهم للعالم. تربط المغرب وبلجيكا علاقات صداقة وتعاون مميزة يعود تاريخها إلى أزيد من نصف قرن من الزمن، وتحديدا في 1964 سنة التوقيع على أول اتفاقية ثنائية لجلب اليد العاملة المغربية لبلجيكا من أجل دعم نمو اقتصادها الذي عانى آنذاك من توابع الحرب العالمية الثانية، وهو ما تحقق فعلا بفضل مجهودات آلاف العمال المغاربة الذين سخروا سواعدهم وطاقاتهم لخدمة المقاولات البلجيكية بالأوراش كما بالمناجم والمصانع، مساهمين بذلك في بناء بلجيكا الحالية. كما ساهم أبنائهم بدورهم في استمرار مساراتهم بشكل يتماشى متطورات العصر. هم الآن مواطنون بلجيكيون يتمتعون بحقوق ومطالبون بأداء واجبات. تخليد هذه الذكرى الخمسينية اعتراف رسمي من طرف الحكومة البلجيكية والمغربية على حد السواء بما حققه مغاربتنا من تضحيات سيذكرها التاريخ جيلا بعد جيل. خدمت كمعلم سنة في بني ملال وسنتين في تطوان، ومن بعد جيت لبلجيكا أول مرة في 67 أو 1967. إحنا ما كنا عارفين لا اتفاقية ولا اتفاقية، يعني المغاربة كانوا كل واحد كيفاش يجبر الخدمة في موضع آخر، ولكن من ناحية ديال الاتفاقية ما عمر شي واحد كان قال لنا كاينه شي اتفاقية ولا ما كايناش. اللي كان مهم هو أن المغاربة كيفتشوا على كونترا إما في بلجيكا إما فرنسا إما في دول أخرى، ولكن الكونترا يعني اتفاقية بالنسبة لي، يعني هذيك الاتفاقية عملوها الدولتين مع بعضياتهم، وإحنا ما طلبوا لنا الرأي ديالنا لا تما ولا هنايا البلجيكيين طلبوا الرأي ديال البلجيكيين. ولكن إحنا اللي خدم عندنا في المغرب هو اللي كنقولوا إحنا التليفون راب، يعني الأخبار كل واحد كيعطيها عن واحد آخر، وبهذه الطريقة هذه يعني صبحت في المغرب مشنوعة في جميع المناطق ديال المغرب، وخاصة بالناس اللي كانوا خدامين في المينا وفي الفابريك اللي شوية صعيبة، على قدر كانوا كيعرفوا بأن هنايا طالبين الخدامة، ولكن طالبين الخدامة ديال الصحة، يعني الناس اللي خصهم يكونوا من الناحية الصحية
صحاحين سمعنين صحاح إلى آخره. كنعرفوا حنا المغاربة الظروف اللي جعلتنا نجيو لهاد البلاد ونستقروا فيها، لأنه الآن كاين استقرار ونستقروا فيها. أولا خرجنا من المغرب كانت ظروف اقتصادية وظروف ديال لو سافوار التعليم والظروف السياسية. هادو ثلاثة المسائل اللي خرجتنا البلاد. أولا الظروف الاقتصادية كنعرفوا المغرب تناول الاستقلال ديالو 56 كما قال لي السي عبد الله ابراهيم الله يرحمه ملي جا لواحد الزياره انا للبرلمان الاوروبي، قال لك فرنسا خلاتنا 0 فرون في ليكاس والو. 50 عام 56 يعني اشنو هو اللي كان مشكل اقتصادي هو اللي جعل واحد الجيل ديال الخمسينات يهاجر لفرنسا ويهاجر لبلجيكا، والعمل ديالهم كان شنو هو في المناجم. هادو شكون؟ هادو الناس اللي كانوا من السكان ديال الباديه. هنا بالعاصمة البلجيكية بروكسل يقتل معظم المهاجرين المغاربة الذين هاجروا في ستينيات القرن الماضي بحثا عن فرص عمل وهروبا من الظروف الاقتصادية الخانقة والأوضاع الأمنية الغير مستقرة التي كان يعيشها المغرب آنذاك. بالنسبة إليهم استفادتهم من تفعيل مقتضيات الاتفاقية المذكورة شكل بالنسبة لغالبيتهم طوق نجاة، ولآخرين مغامرة محددة الأجل. رحلة من التاريخ ستبقى راسخة في ذاكرة هذا الرجل وغيره من الشاهدين على تلك الحقبة. في البداية ديال الستينات، نقولوا في البداية ديال يعني من بعد الاتفاقية ديال 64 كانوا كيجيو من هنايا، كيمشيو من هنايا وكيختاروا هما بيدهم سير بلاص، يعني المغاربة اللي غادي يجيبوهم يخدموا هنايا. وفي الأول كانت المينا هي اللي طالبة العمال، فكيدوزوا طبيب باش كيشوفهم بأنهم صحاحين، ومن بعد كيعطيوهم الوراق وكيجيو لبلجيكا. فبفرنسا كنا نقول لهم لي كونتانجون، كانوا كيجيو الرباعة معاهم مع بعضياتهم 20 30 وكيصيفطوهم في الترن وكيخلصوا لهم المصاريف ديالهم حتى كيوصلوا. هذه في البداية ديال الهجرة. بلجيكا دارت مكتب في الدار البيضاء ديال الريكروتمون، دارت مكتب ديال الريكروتمون ديال الناس اللي خدموا في المينا، وفي هذاك الوقت ما كانوش، كان واحد بلجيكي اللي كيختار العمال اللي غادي يجيو يخدموا. في هذاك الوقت ما خصوش يكون قاري، خصو كيشوفوا له يديه واش تاع المحرات ولا ماشي ديال المحرات. ملي كيشوف يدو ديال المحرات هذاك كانوا كيقبلوه اولا باش ما يكون لا اضراب لا والو، يعني الى اخره. من بعد بروكسل جات لها الهجره ديال الريف الستينات. انا من 65 لا بروميير جينيراسيون ديال الناس جاو هنايا من الريف. علاش؟ لان كانت ظروف قاسيه عندهم في الريف، سي لا فيريتي والتاريخ كيشهد بهذا الشيء. المهم جاو هنا لان بلجيكا كانت خاصها تبنى، خاص المترو يبنيوه، خاص العمارة كتشوفوا لا تور دو ميدي، كتشوفوا كاع دوك العمارات الكبار، البون ديال فيرفورت كاع باتوا فيه حتى المغاربه في البناء ديالو. المهم التجأت الناس ديال الريف وكانوا مثاليين، كانوا مثاليين في الخدمه. لان هنا في هذه الزنقه لافوني ستالينغراد اللي الان اسمها روزا ليكسمبور كانوا كيجيو لي باترون يختاروهم هما. انا كنت كنعمل هذيك الساعه كنعمل لاركتيكتور، وكان واحد البروفيسور داركتيكتور بيري كيقول لنا راه لي باترون الا ما عندوش مغربي كيخدم عنده بحال ما عندوش لي زوفريي. Il y a 50 ans, les personnes d'origine marocaine qui sont venues chez nous
sont venus à la demande du gouvernement belge de l'époque pour notamment travailler tantôt dans le charbonnage, tantôt dans la construction, parce que nous avions un grand besoin de main-d'œuvre pour notre économie. Et puis, un peu comme les Italiens, ils sont restés. Aujourd'hui, on a les enfants, les petits-enfants qui sont belges. Et c'est une vague d'immigration qui a un très haut degré d'intégration, mais qui connaît encore beaucoup de difficultés. Il y a encore malheureusement beaucoup de discrimination en l'emploi, par exemple, et même d'une manière générale dans d'autres secteurs. من بعد شافوا بأن رأس المال البلجيكي أو رب الشركات كطلب لهم مصاريف كثيرة باش يمشيو يجيبوا العمال من المغرب، فحذفوا هذه الطريقة هذه من بعد السنين وبداو كيطلبوا المغاربة بيدهم يجوا، يعني يجيو لهنا بلجيكا والبلجيكيين كيعطيهم الخدمة ومن بعد كيعطيهم الأوراق. يعني هذا كيفاش نقول لك في البداية ديال الهجرة كيفاش كانت كتكون المسائل. فالإنسان كيجي لهنايا كيجبر الخدمة ومع الباترون كيتفاهم معاه هو اللي كيعملوا الطلب ديال جوج ديال الأوراق اللي كنا حنا معلقين معاهم. هو الأول بيرمي الترافاي يعني رخصة العمل، وثانيا على قدر هذو كيمشيو دائما مع بعضياتهم هي رخصة الإقامة. ولا الإنسان عنده رخصة الإقامة ورخصة العمل ديك الساعة هو كل شيء عنده يقدر يبقى هنايا يخدم إلى آخره. Je rends hommage aux Belges, aux travailleurs belges de l'époque que nous avons rencontrés dans différents métiers, aussi bien à la mine, à la métallurgie qu'au bâtiment et ailleurs. Contrairement à ceux qui veulent nous faire croire que les travailleurs marocains ou autres sont venus en Belgique remplacer ou travailler à la place des travailleurs belges qui ne voulaient pas faire certains travaux, je confirme que c'est faux. Car certains, et beaucoup même, sont arrivés ici et grâce à ces personnes-là, ils ont appris à travailler. Et je souligne, ils ont appris à travailler. Parce qu'ils n'ont jamais travaillé de leur vie, ils l'ont appris ici. Et ceux qui disent qu'ils ont trouvé des difficultés, ils auraient été dans n'importe lequel d'autres pays, et même dans leur pays d'origine, ils auraient trouvé autant de difficultés. Donc voilà, j'ai rendu hommage à ces Belges et à ceux qui y sont encore, que nous côtoyons tous les jours. Mon papa est arrivé en 63 ici, donc il était parmi les premières personnes. Avant la convention entre la Belgique et le Maroc. Oui, il est arrivé un an avant, puis son frère est arrivé en 65. Là, il y avait déjà la convention entre le Maroc et la Belgique. Et ma maman est arrivée ici en 67. Donc ils se sont rencontrés ici et ils se sont mariés en 69. Donc au niveau des 50 ans de l'immigration, ça a été très dur au début pour mes parents. Mon papa parlait déjà le français, donc c'était un avantage pour lui. Mais ma maman, elle, ne parlait pas du tout le français. Donc ma maman, c'est à partir du moment où elle nous a eu, nous, qu'elle a commencé à apprendre avec nous le français. بمناسبة عيد ميلادها العشرين ستعرض قناة أطلس على القناة الأولى وقناتها الخاصة على القمر الاصطناعي عرب سات بدر 26 برامج عن المغرب والعالم وعدة مفاجآت أخرى. بواسطة بحث أوتوماتيكي على جهاز الاستقبال تجدون حاليا على القناة هذا الإعلان. قوموا بالتقاط صور لهذا الإعلان المخصص لقناة أطلس على شاشتكم وأرسلوها مع رقم هاتفكم عبر البريد الإلكتروني أو صندوق البريد. تتواصلون بعدها بدعوة لحضور سهرة فنية بكل من المغرب، بلجيكا، هولندا وفرنسا. يمثل
يمثل المغاربة الجنسية غير الأوروبي الرئيسي ببلجيكا، حيث تقدر أعدادهم حسب آخر الإحصائيات الرسمية بأزيد من 400 ألف شخص، أي ما يعادل 3.72% من مجموع الساكنة. يحمل نصفهم الجنسية البلجيكية، ويتمركز معظمهم ويقدر عددهم بحوالي 65% بالعاصمة بروكسل وضواحيها، وبالمنطقة الفلامانية لكونها تضم أكبر التجمعات الصناعية المستقطبة لليد العاملة. تدل هذه الأرقام على أهمية الجالية المغربية ببلجيكا التي تشكل مكونا أساسيا من مكونات المجتمع البلجيكي، تمزج بين الثقافة العربية والمغربية والأوروبية. غادي نرجع للور، يعني في ذيك الوقت هذاك يعني كاين المغربي اللي كيبغي يجي لهنايا كان في الراس ديالو أنه المغرب صيفطو مصاب يعني لبلجيكا باش يخدم تما واحد المدة قصيرة، وغادي يجمع الفلوس وغادي يرجع بحالو للمغرب. هذه الفكرة ديال نقدر نقول 99% ديال المغاربة كانت هكذا. ثم في نفس الوقت الدولة ديالنا كانت كتساعدنا باش نجيو لهنايا، ولكن الدولة د بلجيكا على قدر عاملين ديك الاتفاقية كيخصها حسب اتفاقية تعاون المغاربة اللي كيجيو هنايا باش يفتشوا على خدمة وباش يفتشوا على سكن. فبقات هذيك الفكرة في الإنسان، داخل الإنسان تربينا معها واحد مدة طويلة، لأننا حنايا مؤقتين ماشي دائمين، وغادي نخدموا من بعد غادي نرجعوا. هذه الفكرة اللي كانت عندنا. المشكل هو أن بلجيكا عملوا بحث في الوالوني خاصة، وجبروا بأن السكان بداو كيكبروا في السن ديالهم، وأن مع المدة غادي تكون عندهم مشكل ديال الناس اللي خدامين والناس اللي في التقاعد، غيكون عندهم واحد العدد كبير ديال الناس التقاعد وما يكونش عندهم امكانيات باش يخلصوا لا سيكوريتي سوسيال. ولهذا جعلوا ان الهجره تكون عائليه، وبداو كيساعدوا المغاربه اللي بغى يجيب العائله ديالو هما كيخلصوا له المصاريف ديال الطيار. Pour moi, les 50 ans d'immigration, c'est un long parcours. Donc, c'est un rappel des souvenirs, des très beaux souvenirs. Donc, quand on est venu dans les débuts de 60, les années 60, donc on a été super bien accueillis. Donc, tout le monde s'occupait de nous. Nous, en tout cas, les enfants, on n'avait pas un seul moment où on s'ennuyait. La seule difficulté, quand je réfléchis, c'est vrai, on ne s'est pas rendu compte quand on était jeune, mais ma mère, l'Arhma, elle a plus souffert, parce qu'on a été accueillis dans un village, on était la seule famille marocaine, on faisait plein d'activités, on faisait plein de chouettes trucs, on avait des soutiens scolaires, après 6 mois, on savait parler la langue, donc le néerlandais. Mais ma mère, l'Arhma, comme elle parlait ni le néerlandais ni le français, elle a un petit peu souffert de l'isolement. Et seulement dans les débuts des années 80, on a déménagé donc du village vers Bruxelles, parce qu'on était déjà plus grand. Et là, ma mère, c'était surtout pour elle qu'on a déménagé, et parce que comme ça, elle avait aussi des amies marocaines et tout ça. Sinon, le seul lien qu'elle avait, c'était qu'une fois par semaine, on venait faire les courses, acheter la viande halal et ainsi de suite. واجه الجيل الأول من المهاجرين المغاربة صعوبة في الاندماج السريع في المجتمع المضيف بسبب اللغة الفلامانية المتداولة، ما تطلب منهم بذل مجهودات مضاعفة بغية التأقلم والتواصل مع ثقافة جديدة لم يكونوا يعرفوا عنها الشيء القليل. يعني احنا من جينا لهنا ما كناش كنعرفوه، بس ما نهضرش من ناحية شخصية، ولكن الأغلبية ديال المغاربة ما كانوش كيعرفوا اللغة. اللي كنا كنعرفوه هو ان الفرنسيه شويه، فبالنسبه للوالوني ما كانش مشكل على بروكسل، ولكن المغاربه اللي جاو لا في لندن هادو كان عندهم مشكل كبير. علاش؟ على قدر واحد اللغه اللي ما عمرنا سمعناها،
احنا ما كناش انا شخصيا ما كنتش كنعرف ان في بلجيكا كيتكلموا اللغه الفلامانيه. فاستغربت واضطريت بان جيت سكنت هنايا في لافلون، اضطريت ان نتعلم هذه اللغه هذه اللي كان علينا من الواجب. فالحاجه اللي ما كناش كنعرفوها هي بلجيكا. يعني حنا ملي جينا من بلجيكا ما كناش عندنا علاقه بحال فرنسا بحال اسبانيا، كان التاريخ ديالنا ملصق مع التاريخ ديالهم، فكنا كنعرفوا بعضياتنا، كنعرفوا ثقافتهم، كنعرفوا تاريخهم الى اخره. في بلجيكا ما عمرنا قرينا لا في مدرسه ولا ما كناش كنعرفوها، يعني ما كنعرفوش الثقافه البلجيكيه، كانت علينا صعيبه. دابا ماشي غير علينا حنا، والبلاشكه بيدهم ما كانش عندهم علاقه مع المغاربه. يعني كانت واحد نسميه كيريوزيتي بالنسبه للبلجيكيين باش يعترفوا علينا حنايا. سقسيك على المغرب، فين جا المغرب، اش كيعملوا في المغرب، واش عندكم تنسموا بطاطا في المغرب، واش عندكم. Franchement, je suis vraiment fière de nos parents parce qu'ils connaissaient pas la langue, ils sont arrivés ici, ils connaissaient pas la langue, ils avaient pas les moyens, ils avaient juste de quoi travailler et ils envoyaient de l'argent pour leur famille, pour ensuite les faire venir. Enfin, je veux dire, un gros boulot et je sais pas si moi, en tant que femme maintenant, j'aurais pu supporter tout ce que mes grands-parents ont supporté. C'est quand même, on a de quoi être fiers en tout cas, vraiment. كانت خطوة التوجه إلى بلجيكا بمثابة مشروع قصير الأمد بالنسبة للكثيرين من المغاربة، ليتحول إلى استقرار طويل المدى نظرا للتشجيعات والتحفيزات التي قدمته الحكومة البلجيكية لهم، والمساهمات التي أساسا في الحق في التجمع العائلي، خاصة بعد توقيفها العمل بشكل نهائي بالمعاهدة الموقعة 10 سنوات من تاريخ دخولها سير التنفيذ. سياسات جديدة حدت بالعديدين إلى جلب ذويهم وتكوين أسر وإنجاب مواطنين بلجيكيين يفوق عددهم 100,000 مواطن. الراجل دائما عنده الفكرة غيرجع حاله، ولكن بما أن الدولة كتقول إلا جبتي مراتك وولادك غادي نخلصوا لك البياي، كيجيب مراته وولادو، وديك الساعات كيطيح هو في الفخ بأن هذيك الرجوع كيصعب، كيرجع شويه صعيب. علاش؟ على قدر ملي كيجيب الولاد ديالو خصهم يمشيو مدرسه، كيمشيو مدرسه كيتعلموا واحد اللغه اخرى، كيستانسوا هنايا، المراه كتستانس، من بعد ما كيبقاش يقدر يقول له ما ارجعوا حنا للمغرب. ومن بعد واحد 10 سنين 20 عام صبحت ان مستحيل ان الانسان يرجع. شنو كيوقع؟ كيوقع ان الانسان كيكون ملي كيجي لهنايا كيجي صغير، ولا بقى مع واحد المده كيكبر، بحال اللي وصلنا حنا دابا لهاد السنين ديالنا حنايا، يعني فوتنا التقاعد، كيرجع عاود صعيب باش نرجعوا للمغرب. Mes parents sont arrivés en 1962, donc c'est la première vague de l'immigration marocaine à Bruxelles. Nous avons toujours vécu à Bruxelles et nous avons commencé donc par habiter la commune de Molenbeek-Saint-Jean. Et puis, il faut dire qu'à l'époque, donc, les parents avaient toujours une idée en tête, c'était le retour, donc c'était le provisoire. Et ils n'avaient absolument pas imaginé qu'ils fonderaient une famille pour rester ici en Belgique et former la deuxième et la troisième génération. Et puis on s'est rendu compte aussi qu'au fil des années, eh bien, les enfants issus de l'immigration se sont instruits dans le système donc, de l'éducation ici en Belgique, et d'autres donc sont sortis pour aller travailler et former à leur tour des familles. Et ce qui est intéressant en fait, c'est que donc, par exemple, à mon niveau, j'ai fait donc des études universitaires à Louvain-la-Neuve, et c'était à l'époque donc rare que des jeunes donc issus de l'immigration fassent des hautes études, et tout en rendant hommage donc aux parents qui ont poussé leurs enfants à faire des études, que ce soit vraiment le secondaire supérieur, le supérieur de type cours ou université. Je crois qu'il faut vraiment leur rendre hommage aux parents de la première génération qui ont vraiment fait en sorte pour que leurs enfants soient bien appliqués ici dans la société donc globale.
من 64 لدابا ملي كنقولوا حنايا دازت 50 عام، هذه دازت 50 عام على اتفاقيه اللي عمل المغرب مع بلجيكا. اما بالنسبه للهجره المغربيه فهي قديمه على 64. اول هجره ديال المغاربه هو العمال اللي كانوا خدامين المغاربه في المناجم ديال فرنسا، هادوك جاو لهنايا على قدر الخدمه ديال المينا في فرنسا كانت شويه صعيبه، والثمن اللي كانوا كيعطيوه ديال الاجره كانت قليله، وبلجيكا بما انها كانت كتحتاج الى العمال فالاولين اللي جاو هما العمال اللي كانوا خدامين في المناجم ديال فرنسا وجاو لهنايا. دابا شنو وقع كذلك من الناحيه ديال التاريخيه هو ان نقدروا بان في 64 عملوا اتفاقيه بداو المغاربه يجوا في 64 من 64 حتى 74. يعني في 74 وهذا دابا ديك الاتفاقيه لان بلجيكا ما تحترمهاش، في 74 في عود متفق مع المغرب، فبلجيكا قررت بوحدها انها توقف الهجره، وفي 74 توقفت الهجره نهائيا، حتى واحد ما يقدر يدخل ما عدا التجمع العائلي ديال المهاجرين. هذا اللي كيعني ان الهجره المغربيه دامت في بلجيكا 10 سنين فقط، هناك من 64 حتى ل 74. اما الباقي اللي جاو من بعد كاملين جاو في اطار التجمع العائلي. جيت في 1969 هنايا، دونك منين جيت كوم جون في غير بوحديتي. شحال كان عندك من سنه فقط؟ 18 عام. 18 ans. دونك جيت مع un médecin qui travaillait au Maroc, donc جيت نورمالمون سيتي كو بور دي فاكونس، وجلست هنايا دابا من ذاك الوقت حتى لدابا. دابا عندي 63 عام. كانت ديك الساعه ما كانوش الناس بزاف، كنا الناس قلالين وداك الشيء، وخدمت في واحد سميتو الفيلاج ما فيهش تماما العرب وداك الشيء، وحتى حتى ل 75 عاد هبطت لبروكسل. في بروكسل بدات شويه تتبان الدنيا عامره وداك الشيء. ذاك الوقت كانوا الناس مزيانين، ماشي بحال دابا كانوا النصارى ديك الساعه كنا قلال، الناس كانت مزيانه وداك الشيء. دابا منين كثرنا الصلاة على النبي ما بقاش داك الشيء اللي كان بكري. كنا زعما كنا كنخمموا في واحد الحاجه، نسول شوز جينا باش نخدموا ونرجعوا للبلاد وداك الشيء. هذا الشيء اللي كنا كنخمموا فيه. بمناسبة عيد ميلادها ال20 ستعرض قناة أطلس على القناة الأولى وقناتها الخاصة على القمر الاصطناعي عربسات بدر 26 برامج عن المغرب والعالم وعدة مفاجآت أخرى. بواسطة بحث أوتوماتيكي على جهاز الاستقبال تجدون حاليا على القناة هذا الإعلان. قوموا بالتقاط صور لهذا الإعلان المخصص لقناة أطلس على شاشتكم وأرسلوها مع رقم هاتفكم عبر البريد الإلكتروني أو صندوق البريد. تتواصلون بعدها بدعوة لحضور سهرة فنية بكل من المغرب، بلجيكا، هولندا وفرنسا. تطلق قناة أطلس مسابقة المواهب الذهبية. إذا كنت مطربا راقصا أو فكاهي سجل نفسك على موقع القناة كانالاطلس.com. المسابقة مفتوحة في وجه المواهب المغربية الشابة بكل أنحاء العالم، أوروبا، أمريكا، المغرب وباقي دول العالم. الفائزون سيتم التعريف بهم وتقديمهم للعالم. بالمغرب مواهب، وقناة أطلس تكتشفهم وتخرجهم للعالم. ضمنت معاهدة ترحيل اليد العاملة الحق للمواطنين المغاربة في العمل والإقامة وفق عقود محددة المدة والشروط، لكنها لم تكفل لهم المساواة في الحقوق، ما أدخل هؤلاء الباحثين عن مدخل رزق في دوامة عنصرية عرقية معقدة. اصطدام في الرؤى وتحدي مجتمعي رفعه وما يزال المغاربة بشكل تدريجي وعلى مراحل متعددة ممهدين الطريق لجيل الشباب اليوم. من بعد 10 سنين الى نسميها ديال الهجره ما كناش
كنخمو بزاف في مسائل اخرى ديال المستقبل. علاش؟ بحال اللي قلت في الاول، لان كنا باغيين نرجعوا حالنا. والانسان ملي كيبغي يرجع بحالو شنو كيعمل؟ كيعيش بواحد الطريقه انا ما بغاش يندمج في المجتمع. كيعيش واخا في واحد البركه او لا في واحد البيت فيه بزاف ديال المغاربه كيعيشوا مع بعضياتهم. علاش؟ باش ما يخسروش بزاف ديال الفلوس، باش يعاونوا البلاد ديالهم، باش يعاونوا ولادهم الا بقاو تما او العائله الى اخره. فكيصبروا بهذه الطريقه هذه على العذاب اللي كيعيشوا فيه. ثم كاين بزاف ديال العنصريين كيقولوا حنا بحال اللي جينا طاكينا على بلجيكا وجينا ندخل. لا، حنا جينا في اطار معروف، هو هذه الاتفاقيه، قانون تعمل بين اتفاقيه بين جوج دول باش يجيبوا المهاجرين يخدموا هنايا. فما جيناش احنا بالفوضى دخلنا الدوله بلا قانون الى اخره. لا، كان عندنا ديك الرخصه ديال الاتفاقيه. على داك الشيء كنقولوا بان حنا جينا قانونيين هنا لبلجيكا وكنخدموا قانونيا الى حد الان. Il est vrai qu'actuellement, nous commençons à avoir des difficultés du vivre ensemble. Ce vivre ensemble entre la communauté, disons, marocaine ou belgo-marocaine et ce qu'on appelle actuellement des nouveaux Belges ou les Belges de souche. Et personnellement, je ne renie pas ce problème que nous vivons, mais il y a moyen de faire abstraction. Comment se vivre ensemble? C'est d'éradiquer cet communautarisme que nous sommes en train de vivre. Je rencontre des personnes qui me disent à chaque fois, ce sont les autres qui ne m'aiment pas. Les autres, moi je ne vois pas dans l'autre qui est mon ennemi. Et je n'ai jamais craint mon ennemi. J'ai toujours craint celui qui est proche de moi, mon ami. La fête des 50 ans, je trouve ça très bien parce qu'en même temps c'est une commémoration, c'est un petit clin d'œil, voilà, c'est un petit clin d'œil pour nos parents et nos grands-parents qui ont vraiment eu beaucoup d'efforts pour venir ici et tout laisser. Maintenant, ce que j'en pense, c'est que ça nous pousse aussi à faire un bilan. On peut parler de ce qui se passe dans le bien et on peut aussi parler malheureusement des choses négatives. Et on a encore beaucoup, donc encore beaucoup de chemin à faire. Et je pense que voilà, donc niveau discrimination, niveau racisme, niveau voilà, tous ces niveaux-là, je veux dire, il y a encore beaucoup de soucis, enfin il y a encore beaucoup de progrès à faire. إذا كان الجيل الأول للهجرة المغربية لبلجيكا قد امتلك الشجاعة والعزيمة للتوجه إلى العيش في بلد غريب البيئة والمجتمع والثقافة والمناخ، وأسهم ميدانيا في بناء ونمو اقتصاده، فإن الجيلين الثاني والثالث ساهم بدورهما في النهضة الفكرية والثقافية والسياسية وفي تمثيل المغرب بصورة مشرفة. إلى غد نقول واحد التقييم إجماعي، هو أن بلجيكا عطاتنا إمكانيات لا للجيل الأول ولا الأجيال اللي موراها اللي جات. مثلا بالنسبة لنا حنايا كان عندنا إمكانيات تمشي للمدرسة وتعلم اللغة مثلا أو لا تتعلم الصنعة، وكاين بزاف اللي استفدوا من هذه الطريقة وتعلموا. أما الأجيال الجديدة هذه كاملة قرات، ماشي بحالنا حنايا قرينا في الابتدائيه ولا الثانويه اكثر حاجه، لا قراو كاملين والحمد لله عندهم دبلومات. يعني هذه نتيجه كبيره يعني اللي احنا كنفتخروا بها، ان اللي جينا لدابا يعني واحد نتيجه كبيره. اولادنا وصلوا لدرجات تقريبا جميع الاطر خدامين
زعما دابا الوقت تبدلات بزاف، ولاو الحمد لله عندنا من الوزراء، عندنا من برلمانيين وداك الشيء. هذا الشيء ما كانش بكري كانوا اليد العامله اللي محتاجينها البلجيكيين اللي كان. دابا هذا الشيء اللي طلع للبرلمان وداك الشيء هما ولادنا، وداك الشيء اللي عاد زادوا هنايا وحتى هما قراو هنا وداك الشيء. هذا الشيء باش وصلوا. مع الناس القدام كانوا غير اليد العامله اللي خدامه، ما جا حتى واحد في الاول باش ابار القنصليات وداك الشيء، مي اللي جا باش يخدم هنايا. إلى جانب الرجل تعاني المرأة المغربية المهاجرة من عنصرية واضحة تظهر ضدها في العديد من المجالات، الأمر الذي يضطرها وبكفاح إلى تبني سبل كفيلة بتغيير تلك الصورة المرسومة لدى المرأة العربية في الذهنية الغربية، ولتحقيق مفهوم إيجابي للاندماج من خلال الموازنة بين التعايش مع مجتمعات المهجر والمحافظة على الهوية بعيدا عن الانصهار والضياع. Ce qui m'a amené aussi, c'est j'ai fait un focus sur les femmes. Donc pourquoi les femmes? Parce qu'on s'est rendu compte qu'elles étaient un petit peu les oubliées de l'immigration, et on a toujours une image assez figée de la femme marocaine et musulmane, parce qu'il y a deux concepts qui sont ajoutés, c'est en tant que femme marocaine mais aussi en tant que femme musulmane. C'est qu'on a toujours un seul modèle, c'est de la femme marocaine qui est assez dominée, qui est assez dépendante. Et notre étude, en fait, l'identité plurielle des femmes musulmanes à Bruxelles, vient justement contrecarrer ces stéréotypes, contrecarrer ces stigmatisations, en mettant en avant quoi? L'évolution de la femme marocaine qui devient la femme musulmane ici à Bruxelles, avec toute une série de paramètres d'intrusion sociale, d'émancipation, de la place de la femme marocaine dans le système scolaire, dans le monde du travail, dans la société civile. Maintenant, on voit de plus en plus de jeunes filles qui s'inscrivent dans des associations, qui participent aux réunions de parents, qui créent des associations de parents, qui travaillent un petit peu dans le quotidien pour donner une meilleure image de la femme marocaine. Et je crois que c'est ça. Aujourd'hui, on parle beaucoup de choses négatives, mais il y a aussi un côté positif de la femme qui essaie de s'en sortir, surtout dans le cadre donc du monde du travail, où on voit par exemple beaucoup d'entrepreneurs femmes qui s'investissent, qui mettent de l'argent pour justement ouvrir leur propre société, par exemple de création de vêtements ou des commerces un peu partout à Bruxelles. Et ça apporte un plus pour l'économie donc bruxelloise. Et alors le bémol dans tout cela, ce sont les jeunes filles marocaines qui ont des diplômes en poche et malheureusement n'arrivent pas à accéder au monde du travail parce qu'il y a la discrimination, tout simplement parce qu'elles s'appellent Fatima ou Amina ou Rachida. Et donc on ne met pas en avant leurs compétences, on met en avant leur origine. Et l'étude a démontré que ça ne sert à rien de perdre des milliers de compétences, de milliers de personnes qui sont diplômées, qui sont nées en Belgique, et les freiner et les laisser de côté, émarger du CPAS ou émarger du chômage. Et là, je tire vraiment une sonnette d'alarme pour dire au patronat, au monde des entreprises, n'ayez crainte, ce sont des femmes qui sont vraiment intégrées ici. هي الجالية المغربية لا اللي عنده 50 عام ولا اللي عنده 30 ولا اللي خلق هنا ولا اللي عمل ولاده هنا، أربعة الجاليات عندنا حنايا، الأجيال هنايا 4 جينيراسيون، هادو كاملين. إذا جينا نحلو كنجبروهم كاملين عاملين اللي كنقولوا بالفرنسيه ما نعرفش نقولها بالعربيه اون كريز ايدونتيتير. ما هما عايشين هنا، ما هما عايشين في البلاد هذه نقولوا حنا المغرب، ماشي غير هما، كاين جاليات اخرين اللي هما حنا بالحق. حنا ظني انا في الجاليه ديالنا هي الوحيده اللي عايشه وخدامه على جوج الدولات، على الدوله فين عايشين على بلجيكا، وعلى الدوله من جايين هي المغرب، اللي كيخلصوا جوج الضريبات، كيخلصوا الضريبات على هنا وكيخلصوا على الضريبات على حتى في المغرب، على حسب بناو وداروا عملوا لنا شارع. تطلق قناة أطلس مسابقة المواهب الذهبية. إذا كنت مطربا راقصا أو فكاهي سجل نفسك على موقع القناة canalatlus.com.
المسابقة مفتوحة في وجه المواهب المغربية الشابة بكل أنحاء العالم، أوروبا، أمريكا، المغرب وباقي دول العالم. الفائزون سيتم التعريف بهم وتقديمهم للعالم. بالمغرب مواهب، وقناة أطلس تكتشفهم وتخرجهم للعالم. الاحتفال ب50 سنة من الهجرة المغربية في بلجيكا ليس مجرد مظهر احتفالي بتاريخ علاقات ثنائية بين بلدين، لكنه أيضا وقفة للتأمل ومناسبة للاهتمام والتفكير في إيجاد حلول للمشاكل التي يعيشها البلجيكيون من أصول مغربية اليوم، وأرضية للتفكير في سياسات الاندماج ومعالجة القضايا والإشكالات الراهنة، على الخصوص ظاهرة التمييز العنصري، لكي تستمر هذه الفئات ذات الأصول المغربية في الاضطلاع بدورها الأساسي، ألا هو بناء المجتمع البلجيكي الذي يعاني اليوم من مشكلة شيخوخة أفراده. Donc je suis venu spécialement de Rabat du Maroc. Donc j'ai vécu quelques années en Belgique et je suis enchanté d'être là, d'autant plus que je faisais partie de l'équipe qui a organisé les 40 ans de l'immigration marocaine. 10 ans après, donc on est 50 ans. C'est un moment historique, donc c'est un moment agréable. On voit toute la communauté qui se mobilise. Donc voilà, on le voit, les médias, les institutions, tout le monde se mobilise. J'espère seulement qu'on va réaliser d'autres choses qu'un moment de fête. Donc il faut penser aux questions d'enracinement, il faut penser aux questions du vivre ensemble et aux questions de tout ce qui est égalité, tout ce qui est bénéfique pour notre communauté, pour vivre en symbiose dans cette société belge. Là pour l'instant, on n'est pas dans l'optique de parler de ce qui était bien ou... Là moi je viens avec un constat où je dis ce que j'ai remarqué. Après c'est clair qu'il y a plein de choses qui sont bien et plein de choses que, alhamdoulilah, on a beaucoup de possibilités ici, on peut travailler, après on peut travailler, il y a certaines discriminations qui font que voilà, personne ne peut travailler comme il veut ou il peut. Notamment, ça fait 50 ans que nous sommes ici sur place et tu parlais des politiciens, des commerçants et tout. Ça fait 50 ans qu'on est ici sur place, mais on subit encore une grosse discrimination qui est, enfin nous les hommes encore ça va, mais par rapport aux femmes, par rapport au port du voile, c'est une grosse discrimination ça. Et ça on ne peut pas le nier, c'est lié à la politique, à l'immigration, ça reprend un peu tout. Donc la faute à qui? La faute à tout le monde, j'ai envie de dire. Parce que si tout le monde ne se mobilise pas, ben, on ne va pas arriver à un résultat, que ce soit des immigrés, que ce soit des gens d'ici qui ont accueilli nos grands-parents, que ce soit des politiciens marocains ou des politiciens non marocains qui sont sensibilisés par cette cause-là, ben, tout le monde doit se réveiller et se dire que ça ne va pas. الجزئيات اللي كتبقى في هذه القضيه هذه ديال 50 سنه ديال الهجره ديال المغرب ديال المغاربه هنا هو ان خصنا نحاولوا نحافظوا على الديانه ديالنا، على الثقافه ديالنا، على العادات ديالنا، ونوريو لاولادنا ان حنا راه جايين من بلد مغربي مسلم عنده ثقافه عنده عادات، وهذا اللي خصنا ما نسمحوش فيه، لانه الا خلينا ولادنا حاملين هذه الجنسيه هذه وسمحنا فيهم وما عطينا لهمش الصوره الجميله لبلادنا، فاكيد غادي نضيعوهم، غادي نضيعوا الاصاله ديالنا والعادات ديالنا والدين ديالنا. ككل مهاجر في العالم يحلم المغاربة بالعودة يوما إلى بلدهم وسط ذويهم وقضاء ما يتبقى من حياتهم فوق ثرابه، لكن وفي ظل غياب سياسات عمومية في هذا الصدد تؤمن لهم نفس مستويات عيشهم بأوروبا، يتحول هذا الحلم إلى كابوس يؤرق مضجعهم ويفرض عليهم البقاء حيث هم خوفا مما قد تحمل لهم الأيام إنهم عادوا. من الناحية الصحية عندنا هنايا قوانين وعندنا هنايا مسائل اللي اختصصناها في هذه المدة هذه. فبالنسبة للمغرب كنمشيو للمغرب ما كنقدروش نبقاو تما واحد المدة طويلة، كيخص الإنسان هنا يرجع. ثم كاين بزاف ديال المغاربة اللي جاو شوية كبارين وما قدروش يخدموا المدة كافية باش يكون عندهم واحد التقاعد كامل. فلهذا كاين واحد العدد كبير ديال المغاربة هنايا عندهم تقاعد نسبي صغير، ولكن الدولة كتعطيهم واحد المساعدة زائدة باش
كيوصلوا الحد الادنى ديال المعيشه هنا في بلجيكا. دابا هادو الى بغاو يرجعوا للمغرب فكياخذوا التقاعد فقط والمسائل الاخرى كتضيع لهم، ولهذا عاود يصبحوا بحال لان مضطرين يبقاو هنايا. دابا هذا هو المشكل ديالنا حنايا مع بعضياتنا. دابا كيحاولوا باش يخموا في الناس اللي كبار، ديك لا تخوازيام لا بروميير جينيراسيون وداك الشيء، مي قبل ما كان حتى شي سيستم على حسابهم. ديجا على الى هبطوا ومرضوا في المغرب ولا داك الشيء بزاف كنلقاو بزاف ديال المشاكل. ماشي بحال هنا كل شيء موفر لك وداك الشيء، كيبقى بنادم محتاج لهاد البلاصه، حتى واحد ما كره يرجع لبلادو. Je regrette aussi que le Maroc, qui a bien vu cette première émigration ne pas revenir au Maroc, c'est dommage qu'il n'y a pas suffisamment de choses mises en place pour mieux les accueillir. Parce qu'il y a des personnes que, par exemple, quand ils prennent leur pension, ils veulent retourner vivre leurs dernières années, leurs vieux jours au Maroc. Et malheureusement, tout le dispositif soins de santé, accueil est encore un petit peu handicapé. تخليد هذه الذكرى التي شكلت علامة فارقة ومنعطفا هاما في تاريخ العلاقات بين المغرب وبلجيكا، اعتراف رسمي وصريح بتضحيات الجيل الأول للهجرة، ومحطة ينبغي التركيز فيها على ضخ دماء جديدة في هذه الروابط الثنائية، والتفاعل أكثر مع حاجيات الشباب ذوي الأصول المغربية العمالية الأكثر عرضة للتحولات الاقتصادية والاجتماعية المرتبطة أساسا بالتشغيل والفقر والحرية الدينية. المغاربة عطاو مثال، بناو بلجيكا، حفروها، داروا المترو، العمارات، ما خلوا ما داروا. دونك ويزون اسيوري لا كونتينيتي سيونتيفيك، يعني بناو البلاد كما كنقول اليوم انا في بعض الاجتماعات المسؤولين السياسيين لبلجيكا كنقول ما تنسوش والديهم بناو بروكسل، بناو بلجيكا، ويزون اسيوري لا كونتينيتي سيونتيفيك. الحمد لله هادو اللي جاو من الجبال اللي ما كانت عندهم لا مدرسه لا موين دو لوكومون والو، جاو هنا دخلوا ولادهم من المدارس قراو، الحمد لله عندنا لي ميور بروفيسور. اكيد ان الهجره ديال 50 سنه ديال المغرب اعطات يعني واحد الصوره الجميله للمغرب، وتبارك الله على المغاربه هنا في هذه البلاد هذه اللي كنتكلم فيها، البلد السعيد بلجيكا اللي كنتكلموا فيها، فاصبحت يعني المغاربه عندهم وزن ثقيل، وعندهم يقولوا في هذه البلاد جاليه من ارفع الجاليات اللي موجودين هنا في هذه البلاد هذا، وخدموها واصبحوا يعني اكفاء في جميع المجالات. اي مؤسسه دخلتي لها في بلجيكا ولا كتجبر مغربي ومغربي عالي القمه، وهذا شرف كبير للمغرب فعلا. ان الجيل الاول كما قلت يعني تكرفس شويه وضرب تماره، والجيل الثاني كذلك، والثالث اليوم ولادنا اللي اصبحوا حاملين الجنسيه ديال البلاد هذه. فكما قلت يعني هي جوج ديال الثقافات من ولادنا هي رائعه جدا. Je pense que nous devons faire un grand effort pour rappeler que si il y a eu une vague d'immigration, c'était pour des raisons économiques. Et il y a un deuxième message important à faire passer, c'est un message à la jeunesse. La Belgique est un pays formidable, avec des atouts extraordinaires, comme l'enseignement, par exemple. Je pense qu'il faut redire aux jeunes qu'ils doivent s'accrocher, qu'ils doivent faire un effort, parce que par l'éducation, on peut vraiment sortir des difficultés. Et enfin, il y a de plus en plus de personnes d'origine marocaine qui occupent des positions importantes sur le plan culturel, sur le plan politique, sur le plan professionnel. Et donc, le succès est accessible à tout le monde si on travaille. مضى نصف قرن من تاريخ علاقاتنا ببلجيكا بما له وما عليه بإيجابياته وسلبياتها، بتضحيات مغاربتنا وبما حققوه من منجزات ومكتسبات، ليبقى الأمل في مستقبل واعد لأبنائهم يتمتعون فيه بكرامة العيش وحقوق مواطنة كاملة، بعيدا عن أي ميز أو تهميش أو حيف قد يطالهم. المغاربة اللي خدموا في المينا الآن صبحوا كذلك عندهم أشياء أخرى اللي ما كتبانش ظاهر على الإنسان، هو الأمراض اللي عندنا هنايا. المغاربة احنا عندنا واحد الشيء ما يتصورش ديال مرض السكر، مرض ديال الكلاوي. كاين الناس اللي عندهم الضيقة
على قدر خدموا فابريك اللي فيها الريحه ما مزياناش. الناس اللي خدموا بسمارات ديال الثقل بزاف، الدار ديالهم مهلوك الى اخره. دابا هذا هو اللي قلت لك قبيلتي من ناحيه ديال السيكوريتي سوسيال. كيخص المغرب الان، كيخص ضروري من المغرب ان يتصل بالدوله ديال بلجيكا ويعملوا اتفاقيه جديده اللي تعطي الحق ان هاد العمال هادو حتى تيكونوا في المغرب ويكون عندهم نفس الحقوق من ناحيه ديال الصحه، ويقدروا يشريوا الدواء ويمشيوا عند الطبيب ويعملوا العمليات الى اخره. وهذا الشيء لان شويه صعيب. الانسان ملي كيمرض خصو يرجع عند بلجيكا ويداوي راسو هنا في بلجيكا. هذا اللي بغيت نقولها. Je profiterai de cet anniversaire qui permet quand même à nos enfants et petits-enfants de connaître notre histoire. On n'est pas tombé du ciel dans l'Europe. On a été invité il y a 50 ans. Malgré les difficultés qu'il y a aujourd'hui, on fait partie intégralement de cette société. On contribue économiquement. Donc on participe à la société de tous les jours. Et donc je lance simplement un message de dire, il vaut mieux qu'on construit ensemble pour se respecter mutuellement et voilà, encore vivre peut-être encore 50 autres années. Wat ik vind over 50 jaar immigratie. أنا جد سعيد وفخور بتخليدنا كمغاربة بلجيكا الذكرى الخمسينية للهجرة. لقد حظي آباؤنا وأجدادنا بالاستقبال الجيد واستفادوا من العديد من الامتيازات سواء هنا ببلجيكا وبباقي دول أوروبا. واسمحوا لي أن أستغل هذه المناسبة لأشكر المملكة البلجيكية على كل ما قدمته لنا نحن المغاربة. بمناسبة عيد ميلادها العشرين ستعرض قناة أطلس على القناة الأولى وقناتها الخاصة على القمر الاصطناعي عربسات بدر 26 برامج عن المغرب والعالم وعدة مفاجآت أخرى. بواسطة بحث أوتوماتيكي على جهاز الاستقبال تجدون حاليا على القناة هذا الإعلان. قوموا بالتقاط صور لهذا الإعلان المخصص لقناة أطلس على شاشتكم وأرسلوها مع رقم هاتفكم عبر البريد الإلكتروني أو صندوق البريد. تتوصلون بعدها بدعوة لحضور سهرة فنية بكل من المغرب، بلجيكا، هولندا وفرنسا. تطلق قناة أطلس مسابقة المواهب الذهبية. إذا كنت مطربا راقصا أو فكاهي سجل نفسك على موقع القناة كانالاطلس.com. المسابقة مفتوحة في وجه المواهب المغربية الشابة بكل أنحاء العالم، أوروبا، أمريكا، المغرب وباقي دول العالم. الفائزون سيتم التعريف بهم وتقديمهم للعالم. بالمغرب مواهب وقناة أطلس تكتشفهم وتخرجهم للعالم. هذه نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام. أضرب لكم موعدا في الأسبوع المقبل بمشيئة الله من العاصمة الأوروبية بروكسل. أودعكم إلى اللقاء.